السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إنيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن جديد بلجيكا بخصوص هذا المرض، فأهلا بكم دائما بقناتي فرح إنيفير. فقد أعلن اليوم الجمعة 30 من شهر أكتوبر أنه قد سجل البارحة 23,921 حالة جديدة من حالات العدوى. أما حالات الوفيات فقد سجلت 138 حالة جديدة خلال 24 ساعة الماضية. وفي المتوسط سجلت بلجيكا 15,316 حالة جديدة من فيروس كورونا ما بين الفترة الممتدة من 20 إلى 26 أكتوبر، وهذا يمثل 38% كزيادة بالنسبة للفترة السابقة. وهكذا يبلغ العدد الإجمالي للمصابين بفيروس كورونا هنا ببلجيكا منذ بداية الوباء 392,258 إصابة سجلت منذ بداية الوباء لغاية الآن. ومنذ يوم أمس تم تسجيل 23,921 حالة جديدة بحسب معهد سيونسانو. وبالنسبة للوفيات ففي نفس الفترة توفي ما معدله 79 شخصا يوميا بسبب فيروس كورونا في بلجيكا، أي بزيادة قدرها 43.9%، وبذلك يصل عدد الوفيات المنسوبة إلى الفيروس منذ بداية الوباء إلى 11,308 حالة وفاة. ومن جهة أخرى أصبح معدل الإصابة الذي يعكس عدد الحالات الجديدة لكل 100,000 نسمة من السكان الآن 1.609 بزيادة قدرها 186%. بلغ معدل إيجابية الاختبار، أي نسبة الأشخاص المصابين ما بين جميع الذين تم اختبارهم، 25.1% على الصعيد الوطني. وبعد انتهاء اجتماع اللجنة الاستشارية التي انعقد اليوم على الساعة 1 بعد الزوال، فقد تم الإعلان على أن بلجيكا كجارتها الفرنسية سوف أيضا تعود إلى الحجر مدة شهر كامل. وقد كانت هذه اللجنة برئاسة الوزير الأول ألكسندر ديكرو مع مجموعة من الوزراء على المستوى الفيدرالي، وكذلك وزراء الجهات بروكسل كابيتال ولا والوني، وكذلك المنطقة الفلامانية، لتدارس الإجراءات الجديدة الأكثر صرامة التي سوف تتخذ، من بينها فرض الحجر مرة أخرى لمواجهة هذا الارتفاع الكبير الذي تعرفه بلجيكا مؤخرا من حيث ارتفاع العدوى، وكذلك ارتفاع عدد الدخول إلى المستشفى، وكذلك عدد الوفيات. وهذه التدابير الجديدة التي أعلن عنها من طرف اللجنة الاستشارية في انتظار الندوة الصحفية، فهي سوف تدخل حيز التنفيذ ابتداء من فاتح نوفمبر، يعني يوم الأحد سوف تبدأ التدابير وبداية الحجر الصحي، وكذلك مجموعة من الإجراءات من بينها فمن أهم الإجراءات التي صدرت عن اللجنة الاستشارية مع فرض الحجر هو إغلاق جميع المتاجر الغير ضرورية، مع الإبقاء على ما يسمى على الطلبيات التي تأتي حتى المنزل. هذه سوف تبقى سارية المفعول. لا يسمح استقبال مثلا للزوجين إلا شخص واحد في منزلهم. أما بالنسبة للأشخاص الذين يسكنون لوحدهم بمفردهم يمكن استقبال شخصين في منازلهم. بالنسبة للجنازات فقد حددت في 15 شخصا على الحد أقصى الذين يمكنهم أن يحضروا هذه الجنازة. بالنسبة للتجمعات خارج المنزل في الشارع لا يسمح إلا ل4 أشخاص أن يكونوا مجتمعين فقط. بالنسبة للحلاقين وكذلك العاملين في مجال التجميل الاستيتيسيان سوف تغلق محلاتهم مدة شهر، مدة الحجر. سوف يتم إغلاق جميع منتزهات ما يسمى لي بارك دو فاكونس، وكذلك حدائق الحيوانات كذلك مدة الشهر. بالنسبة للحدود بين الدول سوف تبقى مفتوحة، ولكن يفضل أن لا يسافر الشخص في هذه الأجواء التي ترتفع فيها العدوى في مجمل دول العالم.
بالنسبة لحظر التجول الذي اتخذ على المستوى الفيدرالي يبقى دائما كما كان في الأول من منتصف الليل إلى غاية 5 صباحا، يعني هذا يبقى دائما سريع المفعول من منتصف الليل إلى 5 صباحا. ولكن مثلا حظر التجول مثلا في بروكسل فهو يبدأ على الساعة 10 وينتهي الساعة 6 صباحا، وكذلك منطقة لا المنطقة الفلامانية هي الوحيدة التي أبقت على حظر التجول كما أعلن عنه على المستوى الفيدرالي من منتصف الليل إلى غاية 5 صباحا. بالنسبة للمدارس تبقى مغلقة إلى غاية 15 من شهر نوفمبر. ولمزيد من الشرح لهذه الإجراءات سوف تعقد على الساعة 7 مساء ندوة صحفية ليشرح فيها يعني المسؤولين عن الحكومة الفيدرالية وكذلك الجهوية كل هذه الإجراءات التي صدرت اليوم، ويعلنون عن الحجر الذي سوف يبدأ من فاتح نوفمبر يعني يوم الأحد ومدته شهر كامل. بالنسبة للمدارس سوف تبقى مغلقة إلى غاية 15 من شهر نوفمبر، يعني وبعدها سوف تفتح هذه المدارس. بالنسبة للدراسة بالثانويات سوف تكون فترة حضورية وفترة عن بعد. بالنسبة للتعليم العالي سوف يبقى عن بعد إلى غاية بالنسبة للتعليم العالي سوف يبقى عن بعد إلى غاية منتصف شهر ديسمبر يعني شهر دجنبر. بالنسبة للعمل فسوف القاعدة هو العمل عن بعد يعني لو تيليترافاي، أما إذا كان ذلك صعبا فيمكن الذهاب إلى العمل كالمعتاد ولكن دائما باحترام التدابير وارتداء الكمامات. Résumé, avant les chiffres qu'on va vous exposer comme d'habitude, les indicateurs n'ont pas changé, ils restent tous au rouge. Nous avons dépassé pour la première semaine le chiffre de 100 000 nouvelles infections. Les admissions à l'hôpital restent importantes avec un doublement tous les 8 à 9 jours et nous avons actuellement un doublement de la mortalité tous les 6 jours. Indépendamment de ces points, on a maintenant une pression et on en parlera à la fin de l'exposé sur les maisons de repos et les maisons de repos et de soins. En résumé donc, rien ne change de manière favorable actuellement. Au niveau du nombre d'infections, comme on vous a dit, on a un nombre record sur la dernière semaine et nous avons en moyenne 15 316 infections déterminées par jour. Ceci pourrait paraître dans une première revue rapide comme étant un point positif puisque l'augmentation n'est que de 38% si on tient compte de ces chiffres. Cependant, comme vous le savez, si vous écoutez ce qu'on vous dit ici 3 fois par semaine, nous avons changé récemment de politique de testing dans notre pays le 21 octobre. On ne teste plus que les gens qui sont symptomatiques. Et dans ce contexte, il est clair qu'un certain nombre de patients précédemment détectés ne le sont plus. Ce sont donc 2 stratégies de tests différentes qui sont présentes sur les dernières semaines de comparaison, ce qui fausse la comparaison. Pour essayer de rétablir une certaine réalité, en association avec l'université de Hasselt, Scienzano a fait des projections sur le nombre de cas positifs qu'on aurait détectés si on n'avait pas changé de politique. Et ceci revient alors à de l'ordre de à peu près 18 000 nouvelles infections par jour, soit une augmentation de 66%, ce qui est proche des chiffres que l'on connaissait au préalable et clairement différent des 38% déterminés sur les chiffres actuels. Nous pratiquons toujours énormément de tests, puisqu'au cours de la dernière semaine, on a en moyenne pratiqué 65 000 tests par jour. Ce qui est beaucoup moins agréable, c'est que la positivité de ces tests est extrêmement importante, ce qu'on peut comprendre bien sûr, puisqu'on teste des gens symptomatiques. On atteint actuellement une positivité de 25% au total par rapport au pays, donc un test sur 4. C'est un test sur 3 à peu près, donc 33% pour les provinces wallonnes. Et à Liège, il s'agit de 43%, donc on approche d'un test sur 2 de gens symptomatiques qui se révèlent effectivement être infectés par le Covid. La répartition des âges que vous allez voir nous montre quoi ? Elle nous montre que globalement, on a une augmentation qui continue à se marquer dans la population active.
Le plus grand nombre d'infections se passe dans le bloc d'âge entre 20 et 60 ans. Et actuellement, la moitié des infections se présentent chez des gens qui ont plus de 41 ans. Donc cet âge médian est en train d'aller vers la droite, d'être plus important au cours du temps. Ceci dénote du fait que nous avons de plus en plus de gens de plus de 70 ans et de 90 ans positifs. On n'arrête pas de vous répéter que ces chiffres doublent à peu près d'une semaine à l'autre. ولا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد مع الندوة الصحفية التي سوف تعقد على الساعة 7 مساء لمعرفة جميع التفاصيل الخاصة بالحجر الصحي الذي فرض اليوم والذي سوف يبدأ ابتداء من فاتح نوفمبر ومدته شهر كامل.